هون اخوان احنا كنا رايحين على الاقصى، منعونا، هاي عم بيصلوا العصر، هاي صلاة العصر بالشارع وسكروا الشوارع، هاي الناس كلها عم بتصلي، هذا هو الشارع مسكر، منعوا الناس تصلي بالاقصى، عم نصلي على الشوارع هون. هاي صلاة العصر هون، عم بيصلوا العصر هون الاخوان، ومنعونا نفوت على الاقصى نصلي. كله ليكوا الشارع سكر، الشارع الناس هون سكرت الشوارع. الله اكبر ولله الحمد. طلع عليكم هذا الشارع، شارع ابو الغش بودي، هذا تسكر. حجم ايمن، السلام عليكم. هاي الباصات كلها واقفة هون، هاي الاخ زياد، هاي كل الناس هون. هاي هون سكروا الشوارع، منعينا نفوت، مش قادرين نوصل. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. سكروا الشارع هون، ليكوا الازمة، يمكن السيارات وصلت بلدنا ابو سنان من العالم. الله اكبر ولله الحمد. حسبي الله ونعم الوكيل، يا رب سهل علينا نوصل الاقصى. الشباب الشباب.